نوجدوا واحد الخلطة ديال الزيوت الطبيعية مع القرنفل ومع الحبة السوداء باش نعيدوا النضارة للشعر ديالنا اللي بهات، وكذلك نوقفوا التساقط وترجع تنبت الفراغات. وغادي ننتقلوا للمقادير والطريقة كيفاش غادي نحضروا هذا الزيت. ونقولوا بسم الله على بركة الله. غادي نحتاجوا واحد الكمية ديال زيت الزيتون اللي غادي نحتاجوها، يعني ممكن نصف كاس او حتى كاس، يعني ماشي شرط يكون واحد الكمية اللي محدوده. غادي نحتاجو زيت اللوز الحلو، وانتم كتعرفوا الفوائد ديالو للشعر. كذلك غادي نحتاجو زيت النعناع، وهذا الفائدة ديالو انه كينقي الفروه من الفطريات او القشره. غادي نحتاجو زيت اكليل الجبل او روميرو او الازير، وهذا كيساعد باش كينبت الشعر من جديد. غادي نحتاجو القطرات من فيتامين اي اللي كيعطينا النضارة للشعر. غادي نحتاجو كذلك الزيت الخروع اللي معروف عليه انه كيطول الشعر، وكذلك عنده فوائد كثيرة.